مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. مشاهدينا مرحبا بكم في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. صوت مجلس النواب الأمريكي لصالح قرار يطالب نائب الرئيس مايك بنس ببدء تفعيل التعديل الخامس والعشرين من الدستور لعزل الرئيس دونالد ترامب من منصبه. صوت مجلس النواب الأمريكي لصالح قرار يطالب نائب الرئيس مايك بنس ببدء تفعيل التعديل الخامس والعشرين من الدستور لعزل الرئيس دونالد ترامب من منصبه. التصويت مر بأغلبية 223 صوتا مقابل 205، وشهد انضمام عضو جمهوري واحد إلى الديمقراطيين للتصويت بدعم القرار. التصويت مر بأغلبية 223 صوتا مقابل 205، وشهد انضمام عضو جمهوري واحد إلى الديمقراطيين للتصويت بدعم القرار. وبالتوازي مع هذا المسار يعقد المجلس اليوم الأربعاء جلسة ستنظر في مشروع قرار آخر. وبالتوازي مع هذا المسار يعقد المجلس اليوم الأربعاء جلسة ستنظر في مشروع قرار آخر قدمه 3 مشرعين ديمقراطيين يتهم ترامب بالتحريض على التمرد، ما يتيح بدء إجراءات لمحاكمته في الكونغرس. قدمه 3 مشرعين ديمقراطيين يتهم ترامب بالتحريض على التمرد، ما يتيح بدء إجراءات لمحاكمته في الكونغرس. وقد بعث مايك بنس نائب الرئيس الأمريكي برسالة إلى رئيسة مجلس النواب نانسي بيلوسي وقد بعث مايك بنس نائب الرئيس الأمريكي برسالة إلى رئيسة مجلس النواب نانسي بيلوسي يقول فيها إنه لن يقوم بتفعيل التعديل الخامس والعشرين من الدستور لإقالة الرئيس دونالد ترامب. يقول فيها إنه لن يقوم بتفعيل التعديل الخامس والعشرين من الدستور لإقالة الرئيس دونالد ترامب. وأضاف في رسالته لبيلوسي أنه لا يعتقد أن تفعيل التعديل الخامس والعشرين لإقالة ترامب وأضاف في رسالته لبيلوسي أنه لا يعتقد أن تفعيل التعديل الخامس والعشرين لإقالة ترامب يصب في مصلحة البلاد أو يتماشى مع الدستور الأمريكي. يصب في مصلحة البلاد أو يتماشى مع الدستور الأمريكي. وقال صحيفة نيويورك تايمز إن زعيم الأغلبية الجمهورية في مجلس الشيوخ ميتش ماكونيل أبلغ مساعديه بأن ترامب ارتكب مخالفات تستدعي المحاكمة لعزله. وقال الصحيفة نيويورك تايمز إن زعيم الأغلبية الجمهورية في مجلس الشيوخ ميتش ماكونيل أبلغ مساعديه بأن ترامب ارتكب مخالفات تستدعي المحاكمة لعزله. وأضافت الصحيفة أن ماكونيل يعتقد أن إجراءات المحاكمة ستسهل إخراج ترامب من الحزب الجمهوري. وأضافت الصحيفة أن ماكونيل يعتقد أن إجراءات المحاكمة ستسهل إخراج ترامب من الحزب الجمهوري. قال القائم بأعمال المدعي العام لواشنطن مايك شيروين إن هناك أشخاصا زرعوا قنابل وعبوات ناسفة قرب مقري اللجنتين القوميتين للحزبين الجمهوري والديمقراطي. إن هناك أشخاصا زرعوا قنابل وعبوات ناسفة قرب مقري اللجنتين القوميتين للحزبين الجمهوري والديمقراطي المجاورين لمبنى الكونغرس، وذلك خلال أحداث الاقتحام.
المجاورين لمبنى الكونغرس، وذلك خلال أحداث الاقتحام. وأفاد موقع هافينغتون بوست أن شرطة الكونغرس حذرت مشرعين ديمقراطيين من 3 مخططات لمظاهرات ضخمة محتملة خلال الأيام المقبلة. وأفاد موقع هافينغتون بوست أن شرطة الكونغرس حذرت مشرعين ديمقراطيين من 3 مخططات لمظاهرات ضخمة محتملة خلال الأيام المقبلة. بينما يجري التحضير لمراسم تنصيب الرئيس المنتخب جو بايدن الأسبوع المقبل. بينما يجري التحضير لمراسم تنصيب الرئيس المنتخب جو بايدن الأسبوع المقبل. ويتضمن أحد المخططات محاصرة متمردين لمباني الكونغرس والبيت الأبيض والمحكمة العليا. ويتضمن أحد المخططات محاصرة متمردين لمباني الكونغرس والبيت الأبيض والمحكمة العليا. ويعقب ذلك منع الديمقراطيين من دخول الكونغرس وربما اغتيالهم من أجل أن يسيطر الجمهوريون على الحكومة. ويعقب ذلك منع الديمقراطيين من دخول الكونغرس وربما اغتيالهم من أجل أن يسيطر الجمهوريون على الحكومة. قال وزير الخارجية الأمريكي مايك بومبيو إن إيران صارت القاعدة الرئيسية الجديدة لتنظيم القاعدة. قال وزير الخارجية الأمريكي مايك بومبيو إن إيران صارت القاعدة الرئيسية الجديدة لتنظيم القاعدة. وأضاف أن علاقات الطرفين كانت موجودة قبل هجمات 11 من سبتمبر عام 2001، وأن مئات من نشطاء القاعدة يعيشون في إيران. وأضاف أن علاقات الطرفين كانت موجودة قبل هجمات 11 من سبتمبر عام 2001، وأن مئات من نشطاء القاعدة يعيشون في إيران. من جانبه قال وزير الخارجية الإيراني محمد جواد ظريف إن مزاعم بومبيو عن علاقات إيران بالقاعدة خيالية. من جانبه قال وزير الخارجية الإيراني محمد جواد ظريف إن مزاعم بومبيو عن علاقات إيران بالقاعدة خيالية. وأضاف أن بومبيو ينهي بشكل مثير للشفقة حياته المهنية الكارثية بمزيد من الأكاذيب التي تثير الحروب. وأضاف أن بومبيو ينهي بشكل مثير للشفقة حياته المهنية الكارثية بمزيد من الأكاذيب التي تثير الحروب. اتهمت الخارجية الإثيوبية السودان باستغلال انشغالها بالعملية العسكرية في إقليم تيغراي والتوغل داخل الأراضي الإثيوبية. اتهمت الخارجية الإثيوبية السودان باستغلال انشغالها بالعملية العسكرية في إقليم تيغراي والتوغل داخل الأراضي الإثيوبية. وقال المتحدث باسم وزارة الخارجية الإثيوبية دينا مفتي إن بلاده تعاملت بسياسة الصبر وتغليب لغة الحوار مع هذه التحركات العسكرية. وقال المتحدث باسم وزارة الخارجية الإثيوبية دينا مفتي إن بلاده تعاملت بسياسة الصبر وتغليب لغة الحوار مع هذه التحركات العسكرية. في المقابل نفت الخرطوم الاتهامات الإثيوبية وقالت إن جميع المناطق التي انتشر فيها الجيش السودانية. في المقابل نفت الخرطوم الاتهامات الإثيوبية وقالت إن جميع المناطق التي انتشر فيها الجيش السودانية. وقال رئيس مفوضية الحدود السودانية معاذ تنجو للجزيرة إن تحريق الطائرات الإثيوبية فوق الأراضي السودانية وانتهاك المجال الجوي أمر مؤسف. وقال رئيس مفوضية الحدود السودانية معاذ تنجو للجزيرة إن تحريق الطائرات الإثيوبية فوق الأراضي السودانية وانتهاك المجال الجوي أمر مؤسف.
وأضاف تانجو أن هذه الأراضي السودانية ولا نزاع عليها. وأضاف تانجو أن هذه الأراضي السودانية ولا نزاع عليها. مشاهدينا انتهى الموجز، في أمان الله. مشاهدينا انتهى الموجز، في أمان الله.